السلام عليكم ورحمة الله تلاميذ وتلميذات السنة الثالثة إعدادي، مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو غادي نشتغلوا على هاد لي دو زينيكواسيون. كما نعلم بأن لي زينيكواسيون اي ايكواسيون كيتحطوا في الموحد عليهم تقريبا 5 النقط، داخل معهم النظامات لي سيستيم اي لي بروبليم. هاد لي دو زينيكواسيون ساهلين بزاف، حاولوا تتبعوا معايا. كاينين دو كا خصكم تضبطوهم معايا مزيان باش ما تلقاوش مشكل لا في الامتحانات ولا في الامتحان الموحد. اذا ليكواسيون اللي كتكتب على هذا الشكل ax plus ou bien supérieur ou égal à b, ou bien ax inférieur ou égal à b, ou ax supérieur strictement à b, ou ax inférieur strictement à b. دابا هنايا كاينين لي كا، دونك نورمالمون هنايا x supérieur ou égal à b sur a. فوقاش كنديرو هاد الحالة؟ فوقاش إلا كان عندي a، هاد ال a بوزيتيف صافي كتكون x، كنقولو x supérieur ou égal à b sur a. دونك لو سونس ne change pas، لا يتغير. الرمز أكبر أو يساوي لا يتغير، كيبقى كما هو صافي إلا كان a أكبر من الصفر. هنا في هاد الحالة إلا كان دابا مثلا a سالب نيجاتيف، نورمالمون هنايا x كيتشونجا لو سونس، x ما كيبقاش انفيريور ايكال، كيولي سوبيريور ايكال ا b sur داكوغ. باغ اكزومبل مثلا عندي هنايا a بوزيتيف alors x inférieur strictement à b sur a. le sens ne change pas، لا يتغير، كيبقى اصغر قطعا صافي. دونك هادو لي كا اللي خصنا نعرف. دونك غادي نبداو بليكواسيون ا. هنايا دونك الطريقه باش كنخدموا لي زينيكواسيون بحال بحال ليكواسيون، لي زينيكواسيون بحال في الخدمه. مثلا هنايا عندي 5x، دونك 5x، دونك عندي 3x فين كاين في الحد الثاني دوزيام مومبر. دونك فاش غادي نديبلاسي 3x vers le premier membre يولي نيجاتيف، داكوغ، à condition de changer le signe. Donc يولي moins 3x supérieur ou égal 7. Donc 7 c'est un nombre connu، donc راه كيبقى في الدوزيام مومبر في بلاصتو. هنايا عندي 3، donc on transmettre 3 vers le deuxième membre à condition de changer leur signe. donc يولي moins 3. donc فاش غادي نقلو الحد الثاني غادي يولي ناقص 3 صافي مزيان. انا غادي نكالكولي 5x moins 3x est égal à 2x. 2x supérieur égal à 4. D'accord. Donc هنا عندي 2 راه بوزيتيف، 2 بوزيتيف. alors x supérieur égal à 4 sur 2. تالي x supérieur égal à 2. مزيان. دابا هنا شنو كنقولوا واحد لا فراز ضروري خصني نقولوها اللي هي دونك الحلول ديال هاد المتراجحة هما كل الأعداد الأكبر أو يساوي 2 هما حلول لهذه المتراجحة. دونك كنكتبو دونك tous les nombres، جميع الأعداد، tous les nombres supérieurs ou égaux à 2 sans solution de cette inéquation. Ça fait donc tous les nombres supérieurs ou égaux à 2 sont solution de cette inéquation. donc جميع الأعداد الأكبر أو يساوي 2 هم حلول لهذه المتراجحة. جيد. إذا دابا غادي ندوزو l'équation B. شنو عندي في l'équation B؟ on a 7x moins 2
نفس الطريقه اللي خدمنا بها ليكواسيون الاولى غادي نخدموا بها ليكواسيون الثانيه. داكوغ مزيان. دونك عندي 7x دونك 7x دونك عندي هنايا 10x. فاش غادي نديبلاسي 10x vers le premier membre غادي نشونجي لو سين تولي moins 10x inférieur strictement عندي 1 تبقى 1 باردون 1 هنايا عندي moins 2 فاش غادي نديبلاسي moins 2 تولي plus 2. داكوغ بيان. alors 7x moins 10x شحال كتساوي؟ كتساوي نورمالمون moins 3x. داكوغ inférieur strictement à 3. مزيان. دابا هنا شوفوا شنو قلت لكم الا كان ا نيجاتيف كيتقلب لو سونس كنقولوا اكس يولي سوبيريور. هنايا عندي انفيريور او ايكال هنا تولي اكس سوبيريور او ايكال بي سور ا. دونك نديرو هنا غادي نقولوا اكس يولي سوبيريور strictement à 3 sur moins 3. Ça va bien. alors x supérieur égale à moins 1. Moins 3 divisé par 3 est égal à moins 1. D'accord? Donc, je vais dire la phrase. Donc, tous les nombres supérieurs ou supérieurs strictement supérieurs strictement à moins 1 sont solutions de cette inéquation. إذا عقلوا على هاد لي دو كا عقلوا عليهم مزيان ضبطوهم مزيان باش ما تلقاوش مشكل في الامتحانات وحاولوا تبارطاجيو لي فيديو مع جميع التلاميذ اللي كيقراو معكم كي تعم الفائده وباش يعني نلقى تفاعل مع لي فيديو باش ان شاء الله مازال نعطيكم المزيد من الفيديوهات بخصوص الامتحانات الموحده. وان شاء الله الا لقيت تفاعل اكثر فانني غادي نوضع امتحانات موحده سابقه ديال جميع الجهات وان شاء الله غادي تحصلوا على نقاط جيده باذن الله بالمجهودات ديالي المتواضعه وبالمجهودات ديالكم ان شاء الله وبالتوفيق لكم جميعا والسلام عليكم ورحمه الله.